بالنسبه لللايف ديال اليوم ان شاء الله وبحوله غادي نتكلموا على جوج ديال لي موديل اللي هما ان نتكلموا في الاول على لا سكالا وغنتكلموا من بعد على الكاميك. اللايف ديال اليوم غادي نتكلموا فيه على لي زيديسيون سبور في كل وحده فيهم، صافي غادي نهضروا على لا توتوب على لا فواتور لا ميو ديكيبي في كل وحده منهم. وبيان سور ما ننساش عاوتاني نفكركم ان العروض مازال عندنا متواصله لا في سكالا لا في الكاميك، باسكو مازال لا بروموسيون غادي نبرولونجيوها ان شاء الله، دونك غتقدروا تستافدوا منها طيله شهر جوان. مرحبا بكم. العروض مازال متواصله في سكودا سوبر، دونك بالنسبه للسوبر اللي كنتقدموا في واحد لوفر في الكريدي 5 كريدي زيرو اللي حتى هو غينفعكم بزاف. لوكتافيا موجوده حتى هي في لي دو فيرسيون ديالها اوتوماتيك ولا مانويل، ودايرين فيها حتى هما دي بروموسيون اللي كيقدروا يوصلوا حتى ل 25000 درهم ديال الرميز. دونك جيو مرحبا بكم تكتشفوا هاد لي موديل ديالنا عن قرب وتواصلوا معنا. بالنسبه للسكالا، سكالا سي موتوريزاسيون 1 لتر 6 avec une boîte de vitesse manuelle à 5 rapports، قوة 95 خيل، وبالنسبة للضريبة ديالها 6 ديال الخيل. سكالا فيها 3 ديال لي فينيسيون، دونك 3 ديال العمارات، نفس الموتور نفس الشاسي نفس البواطا فيتيس اللي كتفرق بين كل وحده في لي زوبسيون على حسب لي زوبسيون اللي غادي تبغيو تستعملوا نتوما ولا اللي غادي تحتاجوهم في السياره ديالكم. لافونتاج ديال سكالا سي كو كنلقاوها ديجا سور ايكيبي من لو بروميي نيفو دو فينيسيون. اليوم ان شاء الله في هذا لو لايف كنت تكلمت لكم في اللايف اللي قبل على لا سكودا اليغانس اللي هو لو بروميي نيفو دو فينيسيون. عندنا لا ستيل هي لو دوزيام نيفو دو فينيسيون. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على ليديسيون سبور اللي هي لا توت اوبسيون. خليكم معنا من بعد غادي نوريكم لي زوبسيون اللي كاينين فيها تبارك الله، زعما الي بلان الي بوغي دوبسيون. خليكم معنا غادي نوري لكم كل وحده بشويه. بالنسبه لي تيست درايف لا في سكالا لا في الكاميك، باسكو عندنا بزاف ديال التساؤلات ديال الناس اللي تيسولونا على لا بويسونس ديالها. انا جونتيسيب دونك كنحاول نعرض عليكم. جيو مرحبا اي واحد عنده شي تساؤل على لا موتوريزاسيون ولا على لا بويسونس كو سوا ديال سكالا كو سوا ديال الكاميك مرحبا به. غير يخلي لنا رقم الهاتف ديالو وحنا نجيو ونديروا ليه لو تيست درايف، باسكو ما كاين ما احسن من نجرب الحاجه. دونك حنا راه الاشاره ديالكم غير تواصلوا معنا ونديروا معكم لو تيست درايف باش تجربوا السيارات وتحكموا عليهم نتوما بريوسكم. بالنسبه للكونسوماسيون ديال سكالا دونك دوينا على لا بيسونس سي شيفو، دونك 750 درهم 700 درهم باردون ديال الضريبه. بالنسبه للكونسوماسيون ديالها سي كونسوماسيون موين ديال 5.3%، دونك سياره اقتصاديه سواء في المدينه سواء على برا. وهذا الشهر هذا دايرين فيها اون غوميز كتوصل حتى ل 25500 درهم، دونك 25500 درهم دو غوميز اي ال ديمار ا بارتير دو 214900، دونك 214900 درهم. هذا العرض هذا مازال متواصل طيرات شهر جوان. غنتكلموا ايضا على الكاميك. الكاميك اللي هي نفس لا موتوريزاسيون، ديما كنتكلموا على موتور 1 لتر 6 95 خيل، بوا دو فيتيس مانويل ا 5 رابور. وهذا الشهر هذا واصله فيه لا ريميز 30000 درهم. هذا المفاجاه اللي خلينا لكم لشهر 6. تنعرفوا ان دابا لي فاكونس قربوا الناس تيبغيو يسافروا، دونك 30000 درهم ديال الريميز بالنسبه للكاميك. الكاميك من ناحيه كونسوماسيون حتى هي نفس الشيء كلا سكالا 5.3. غنتكلموا حتى هي على ليديسيون سبور، غادي نوريها لكم دو بلو بري. دونك غادي نحاول نشوف الى عندكم شي تساؤلات على المباشر نحاول نجاوب عليهم. يوسف عميري قال لنا ورينا الكاروك فول اوبسيون. الكاروك راه ديجا تكلمنا عليها في دي لايف. يوسف الا سمحتي تخلينا غير رقم الهاتف ديالك ونتصلوا بك ونوريوك الكاروك ليديسيون سبيسيال، نديروا لك دي فيديو. مرحبا بك. سينو تقدر تطلع غير في دي لايف شويه، غادي تلقانا درنا دي لايف عليها. سلام خويا عافاك وجاك، واش كاينه 7 بلاص وشحال الثمن؟ سي عبد الرحيم قران
وي سي عبد الرحيم الكود ديالك كتتواجد بلا فيرسون 7 بلاس بلايص. السلام عليكم. دونك موجوده، خلي لينا غير رقم الهاتف ديالك ونتصلوا بك ونشرحوا لك. هما فيهم 5 ديال لي فينيسيون، وهذيك لوبسيون ديال 7 بلاس هي اوبسيون سوبليمونتير اللي كتقدروا تزيدوها تاخذوها في اي فينيسيون. سي مصطفى السلام. سكالا سبور، وي سكالا سبور هي اللي خليك معنا دابا شويه غادي نتكلموا عليها وغادي نوريكم لي زوبسيون اللي كاينين فيها. سي خالد إتري بالنسبه للشركات، مرحبا بالناس ديال الشركات. يمكن الا عندك شي تساؤل بالنسبه للكريدي كاينين عروض خاصه بالشركات. خلي لينا الهاتف ديالك باش نتصلوا بك ونشرحوا لك التساؤل ديالك بالضبط. واش كاينه في الكحل؟ وي دايوغ هي اللي غادي نوريو دابا. تحياتي لك من اكادير. مرحبا سي مصطفى وشكرا للناس ديال اكادير. بون هادو هما التساؤلات اللي بانوا لي دابا. خليكم معايا دابا غادي نبداو بلا سكالا سبورت لاين ليديسيون سبور باردون. الوغ كيف ما تتشوفوا الشكل ديالها لا من الخلف لا من الامام، هو شكل رياضي، شكل رياضي بامتياز. دونك هنايا بالنسبه لي جونت سي دي جونت 17 بوص اللي كتتميز بالطابع الرياضي ديالها. في لافاز افون غادي نلقاو دي فار فول ليد. الكالوندر اللي ولا معروف، هاد لو نوفو كالوندر ديال سكودا. دي رادار دو ستاسيونمون افون، دي فار انتي برويار. هنا بالنسبه لوفيرتور، دونك سي اون اوفيرتور سونتر. دونك هذا هو الساروت، غادي نديرو غير في الجيب ديالي، نحط الاصبع ديالي هنايا تتحل. نفس الشيء في لا فيرميتور وفي السده. ها هي والمرايات حتى هما تيتجمعوا مع لوفيرتور مع لا فيرميتور. دونك تفضلوا معايا دابا لداخل كون سنوريكم لي دوكسيون. اول حاجه في السكالا سبورت لاين هما هاد لي لا سيلفي. دونك فيها هاد ستالون سبور اللي كيف ما تشوفوا سي دو لالكونطارا هنايا اي دو تيسو رياضي بامتياز، وتخلي الجلسه فيه تكون مريحه بزاف. دونك هذا كان في الصالون. بيان سور الباب كيف ما تشوفوه سمعوه صحيح. عندنا الضوء كيشعل اوتوماتيك، دونك عندنا لالوماج اوتوماتيك دي فار مع لو ديتيكتور دو بلوي. لو ريغولاتور دو فيتيس اللي غادي ينفعكم في لوطوروت وفي الطريق طويله. سي ان فولون سبور. عندنا لي كوموندو فولون اللي باش نتحكموا في الصوت في الهاتف في داكشي اللي تنسمعوه. عندنا هنا دي توش نديماريو كاع الطوموبيل. لو ديماراج سون كلي. هنا كيف ما تشوفوا سور هاد لا سكالا هادي كان بروبوزيو فيها حتى لو كوكبيت ديجيتال. هذا اون لو بروبوز اون اوبسيون. دونك بالنسبه للناس اللي بغاو يستعملوه، دونك هاد لو كوكبيت ديجيتال اللي تيخليكم تكون الشاشه رقميه وفيه بزاف ديال المزايا، باسكو نتوما اللي تتحكموا شنو بغيتو هنا تافيشيو في هاد البلاصه هادي من هاد لي توش. دونك كاينين بزاف ديال لي كونفيغوراسيون. شاشه كبيره، دونك ان تري غران ان ايكران تاكتيل 8 بوص. عندنا لو ابل كار بلاي اولا لاندرويد اوتو، هذا هو اللي تيتسمى بالسمارت لينك. دونك اللي غادي تخليكم هذيك الانترفاس ديال الهاتف ديالكم تشوفوها في ليكران تاكتيل وتقدروا تستعملوا ويز جي بي اس وبزاف ديال لي زابليكاسيون. بالنسبه لا كليم سي اون كليماتيزاسيون اوتوماتيك بيزول، يعني كل واحد كيقدر يتحكم في درجه الحراره اللي مناسبه سوا السائق او لا لو باساجي. نطفيوها. الى لاحظتوا معايا في الانتيريور، هاد الانتيريور لون اسود وعندنا ان طوا بانوراميك. فوالا ها هو لو فوال اللي قابط الفوق ديال السياره كامله. بالنسبه للاضاءه
راكم لاحظتوا الاضاءه ليد ميم في الداخل ديال السياره. لا كودوار سنترال qui est réglable en profondeur. La caméra, le radar avant et arrière كيف ما تشوفوا في الشاشه مع الكاميرا د ركول. وتتلاحظوا حتى هاد الانتيريور هذا avec une petite touche de sport. نشوفوا الخلف ديال السياره. ما ننساش نفكر بلي بيدال كرومي. Donc les vitres surteintées à l'arrière. خلف عندنا لا كودوار سنترال arrière. La buse de climatisation, les deux sorties USB type C لور بالنسبه للناس اللي بغاو يشارجيو الهاتف ديالهم. دي رانجمون مورا البيبان و دي رانجمون بار ايسي. سكالا سياره شبابيه سورتو هاد لا فينيسيون ايديسيون سبور مي شبابيه وكفر كبير. دونك كفر 467 لتر دونك 467 لتر. فيه هاد لو طابي ريفيرسيبل. الا كانت شي حاجه موسخه تنقدروا نديروها في هاد لو كوتي اللي تيتنقى دغيا، ولا سينو نقدروا نقلبوه في هاد الجهه رابيد. فوالا دونك هذا كان بالنسبه لا فيرسيون ايديسيون سبور ديال لا سكالا. تفضلوا معايا دابا غادي نتكلموا كيف ما وعدتكم على الكاميك ديما في ايديسيون سبور. دونك هذا اللون c'est du blanc. Alors بالنسبه للكاميك ايديسيون سبور ناخذ غير المفاتيح. Alors la face avant غنلقاو دي فار فول ليد. لا فونكسيون كومين هوم و ليفين هوم صافي غير حليت السياره الضواو تيبقاو شاعلين. تتشوفوا لو فول ليد. لاحظتوا لي جونط سي نفس لي جونط اللي غادي نلقاو في لاسكالا. سي دي جونط 17 بوس نوار. الوغ بالنسبه للانتيريور تقريبا غنعاودوا نلقاو نفس لي زوبسيون اللي شفنا في لاسكالا، اسافوار بيان سور المرايات كيتجمعوا الكتريكمون، l'allumage automatique des phares, détecteur de pluie, le régulateur de vitesse, un volant sport qui est très agréable sur le toucher, les commandes au volant, l'écran tactile كبير, l'Android auto, la clim automatique Bison, le radar avant et arrière, la caméra de recul, la sellerie. La sellerie هذه اللي زعما خصكم تجيو باش تشوفوها مزيان وتقربوا ليها مزيان، تشوفوا حتى هاد لا كاليتي دو ماتيريو وهاد لا كاليتي دو فينيسيون اللي كاينه باش تقدروا تعرفوا هادشي حتى لا جيتو عندنا في الشوروم. جيو مرحبا بكم وجربوا كاع لا فواتور في لو تيست. الوغ نشوفوا الخلف ديال السياره. تنجلسوا اللور مرتاحين. هانتوما كتشوفوا ديما تلقاو لا كودوار سنترال، لو توا بانوراميك. ميم الناس اللي في الخلف هانتوما تشوفوا البروفيل دو لا في كي ديغاجي. نشوفوا الكوفر. دونك الكوفر في لاسكالا سان كوفر في الكاميك باردون كوفر 400 لتر 400 يترو. ديما غنلقاو هذاك لو طابي ريفيرسيبل بحال في لاسكالا. فوالا لي فار فول ليد à l'arrière aussi. دونك لاسكالا الفرق بينها وبين الكاميك، الكاميك اللي ان بو سوريلفي بالنسبه للناس اللي تيبغيو السيارات يكونوا شويه عاليين. كاينه لكم الكاميك. وبالنسبه للناس اللي تيقلبوا على ان ديزاين بلو جون بلو اتراكتيف عندنا لكم لا سكالا. مرحبا بكم، جيسبر نكون جاوبت على الاسئله ديالكم، ومرحبا بكم كنت ما بغيتو. ا تري بيان.